السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال دوزيام انيكولاج ولا كيهبط تخوازيام انيكولاج ديال لي فيكتور اي ترانسلاسيون. درتو داك العام وكاين باللغه العربيه لان كانوا الثالثه ديال اللغه العربيه. هذا العام غنكتبوه اون فرونسي. لي ترانسلاسيون ديجا شفناهم في البريمير، ما غنهضروش عليهم دابا، غنسبقوا نهضروا على لي فيكتور. اشنا هو ان فيكتور؟ قرينا لا دغوات، قرينا لو سيغمون، قرينا لا ديستانس، بغينا نعرفوا حاجه جديده اللي هي الفيكتور اشنا هو. غناخذ واحد لا دغوات، هذا سيت اون دغوات ا بي ولا بحال، غناخذ دو بوين ديستان يعني مختلفين. هنا مثلا هنا غناخذ لو بوين بي من هذا لو بلان. دونك هاد لا دغوات هذه هي لا دغوات ا بي. وشوفوا دابا الا خدينا لا ديستانس ا بي راه معروفه، لو سيغمون ا بي كنعرفوه. دابا شنو هو ان فيكتور ا بي؟ هنا في لي سيغمون الا قلنا لو سيغمون ا بي بحال الا قلنا لو سيغمون بي ا، بحال ما كاينش اللي كيناقشك يقول لك لا علاش درتي بي ا ولا علاش درتي ا بي. في لا دغوات حتى هي ندير لا دغوات ا بي بحال لا دغوات بي ا، ما كاينش اللي يناقشني. لا ديستانس ا بي بحال لا ديستانس بي ا، ولكن ملي كنجي للفيكتور كيولي داكشي ما بقاش بحال ا بي. لو فيكتور ا بي ماشي هو لو فيكتور بي ا. اذا هذا الفيكتور هذا عنده لي كاركتيرستيك ديالو، عنده المميزات ديالو باش كيتميز. اشنا هما؟ اول حاجه هي عنده لا ديريكسيون، عندك كيكون عنده واحد لا دغوات تهزو. مثلا هذا ماشي ان فيكتور، الا درنا مثلا هكا ا بي، هذا ماشي ان فيكتور حيت ما عندوش لا ديريكسيون. هذا لا ديريكسيون ديالو. ها المميز الاولى او لا كاركتيرستيك الاولى. الكاركتيرستيك الثانيه اشنا هي لو سونس، لان كما قلت لكم انا واقف هنا غنمشي مثلا انت غتمشي لداركم، ماشي بحال الا جيتي من الدار للبلاصه فين كاين. هنا كيختلف الفيكتور على لا ديستانس وعلى لو سيغمون. اذا ا بي لا ديريكسيون ديالو هي ا بي، ماشي ديك لا ديريكسيون اللي حنا كنعرفوها في الدارجه كتقول راه نورمالمون راه المعنى ديالها بحال كنمشي نيشان في هذا الاتجاه هذا، ماشي حيت كنمشي من هنا لهيه. سواء مشيت من هنا لهيه ولا مشيت من هنا لهيه راه كنمشي في لا ميم ديريكسيون. بحال لو توروش مثلا، انت غادي هكا واحد جاي في الاتجاه الاخر، راه عندكم لا ميم ديريكسيون، ما عندكمش دي ديريكسيون ديفيرونت. اشنو اللي مختلف عندكم؟ اللي مختلف عندكم هو لو سونس، هو داك المنحى اللي قلت لكم علاش ا بي ماشي هي بي ا. الا مشيتي من ا ل بي ماشي هي الا جيتي، يعني المنحى ديالك فاش مشيتي انت ماشي المنحى ديال فاش هذاك اللي جاي الاخر باتجاه متعاكس. عندكم منحيان متعاكسات، عندكم نفس الاتجاه ولكن ما عندكمش نفس المنحى. داكشي علاش ماشي بحال. اذا نكتبوا بعدا باش ما نكثروش، نكتبوا الخاصيات. دونك ا بي لو فيكتور ا بي اول حاجه بعدا واش كنديروا ليه؟ ما كنديروش ليه لي كروشي، ما كنديروش ليه، كنديروا ليه واحد السهم هنايا. هذا هو الفيكتور ا بي est un vecteur متجهه بالعربيه caractérisé par trois caractéristiques. قلنا شنو هي الكاركتيرستيك الاولى؟ هي لا ديريكسيون. une direction. شنو هي هاد لي ديريكسيون هادي؟ لا ديريكسيون ديالو هي لا دغوات ا بي. شنو هي الحاجه الثانيه؟ ان سونس، المنحى ا فيغ بي، حيت ماشي هو بي من ا لا. عاد اون نورم، هاد لا نورم شنو هي لا ديستانس. اون نورم ولا كنسميوها ديستانس. لا ديستانس راه ديجا قريناها. لا ديستانس شنو هي ديستانس؟ هي لا ديستانس ا بي. دونك هادو ولي 3 كاركتيرستيك ديال ان فيكتور باش غير نعرفوا المعنى ديال الفيكتور اشنا هو. كاين واحد السميات اخرى خصنا نعرفهم. ا عنده سميتو و بي عنده سميتو. ا هي نقطه الانطلاق ديال المتجه اللي هي لوريجين، و بي هو الطرف ديال المتجه اللي كنسميوه الطرفين ديال لو سيغمون كنسميوهم لي اكستريميتي بي و ا اي لوريجين. دونك ا le point A
est l'origine de AB et B est l'extrémité du AB. Donc هذه لا ديفينيسيون ديال ان فيكتور. دابا تخيلوا معايا ان جبنا بي حتى لعند ا، يعني ولات لا ديستونس بين ا و بي هي زيرو. اش كنسميو هاد الفيكتور ا بي؟ هانتوما الى سي دونك كا بارتيكولي، كا هادي حالة خاصة، سي ا ايكال بي، يعني بي ولات بلاصة ا، يعني هاد ا بي هادي ا بي، الوغ ا بي ايكال ا ايكال بي ايكال دونك لا ديستونس قلنا بين ا و ا كيتسمى تساوي زيرو. دونك هادي كيتساوي واحد الفيكتور اللي كنسميوه المتجهة المنعدمة اللي هو فيكتور نول. هاد المتجهة المنعدمة ماشي هي زيرو حيت زيرو هو لا شيء، ولكن المتجهة المنعدمة هي نقطة، لأن إلا مبقاتش بي هنا ولات هنا بي راه غيعطينا غير نقطة أ هي نقطة بي. دونك سوا كتبتها أ بي ولا أ ولا بي بحال كلهم كيعطيوني ان فيكتور نول. هادي غير باش إلا كتسمعوهم هادشي كله غير ملي كتسمع تعرف اشنو كتسمع. هذا هو الدور ديال هاد لا سيونس هادي. دابا غنمشيو نديرو لي الا كانوا عندنا بزاف ديال لي فيكتور واش كيكونوا متساويين ولا ما متساوينش. الا مثلا عندي هادي، الا خدينا مثلا هاد لا ديستونس ا بي، مثلا ناخذ غير لا ديستونس ا بي مثلا فيها 3 سنتيمتر، خديت واحد لا ديستونس هنايا سي دي فيها 3 سنتيمتر. دونك حيت هادي فيها 3 وهادي فيها 3 كنقولوا بلي المسافه ا بي كتساوي المسافه سي دي. هادشي درناه وكاين، ولكن واش فعلا الا عندنا لي فيكتور بهذا الشكل هذا، الا عندي لي فيكتور دابا ا بي، واش عندي لو دروا باش نقول بلي لو فيكتور ا بي ايكال لو فيكتور سي دي؟ لا ريبونس اي نو. باش يكون دو فيكتور ا بي و سي دي بحال يكونوا ايغو، خاص يكونوا عندهم لي ميم كاركتيرستيك، يكون عندهم لا ميم ديريكسيون، يكون عندهم لو ميم سونس، وتكون عندهم لا ميم ديستونس. شفتوا دابا الفرق بين الفيكتور و لي ديستونس بوحدهم. نبداو بالكاركتيرستيك الاولى، لا ديريكسيون. لا ميم ديريكسيون هي اللي قلت لكم بحال لو توروت، كتمشي نتا هكا غادي لمراكش، واحد كيجي من مراكش لكازا، نتوما غاديين في لا ميم ديريكسيون. علاش؟ حيت غاديين في دو دغوات باراليل. هذيك باراليل هي اللي كنقصدوا بها ان عندهم لا ميم ديريكسيون. اذا الكونديسيون الاولى باش هادو يكونوا متساويين خص يكونوا المحامله هما باراليل. هذه هي لا ديريكسيون. دونك ما تخلطوش لا ميم ديريكسيون، الا ما كانوش متوازين راه ما يمكنش يكونوا هاد لي فيكتور ايغو، ما يمكنش يكونوا متساويين. واخا تكون عندهم لا ميم ديستونس، واخا دابا هادي عندهم لا ميم ديستونس، ما غاديش نقولوا بلي لي فيكتور سون ايغو. دونك خص تكون عندهم لا ميم ديريكسيون، يكونوا باراليل. عاد نشوفوا لو سونس، واخا يكونوا عاوتاني باراليل. انا غناخذ دابا دو دغوات باراليل، دونك بحال كيما كنرسم غندير فيكتور ايغو متجهتين متساويتين. غناخذ واحد الفيكتور هنايا، ها هو هذا فيكتور ا بي، غندير واحد لا دغوات باراليل ا بي، وناخذ واحد لو بوين هنايا، واحد لو بوين هنا، وغندير بحال غنرسم الباراليلوغرام. غناخذ هاد لا ديستونس هادي، كنجي نحط هنايا حيت قلنا خصو يكونوا باراليل. مادام انهم غيكونوا باراليل يعني غنشوفوا من بعد شنو غيعطيونا. دونك هذا هو لو فيكتور الاخر غنرسمو هنايا. دابا انا درت هنا سي وهنا دي، ردوا معايا البال مزيان. دابا درت توازي يعني لا ميم ديريكسيون. دونك ا بي
AB en la même direction. Même direction. واش عندي لو دروا باش نقول دابا بلي AB égale à CD؟ قلنا عندهم لا ميم ديريكسيون. لا ريبونس اي نو. مازال ما عنديش الحق باني نقول بلي عندهم لا ميم، بلي هاد لي فيكتور سون ايغو. واش عندهم؟ خصني نشوف لو سونس. اشنا هو لو سونس؟ نمشيو كاملين هكا ولا يجيو كاملين هكا؟ ا بي غادا هاك من ا ل بي حتى سي دي خصها تمشي دو سي فيغ دي. اذا السهم فين غنديرو؟ خصني ندير السهم هنايا. هاد السهم هو اللي كيعني لو سونس. لو انني درت السهم هنا غيوليو متعاكسين في المنحنى في لو سونس، دونك ما غاديش يكونوا ايغو. دابا عندهم لو سونس ميم سونس، نفس المنحى. واش عندي دابا لو دروا باش نقول بلي ا بي ايغال سي دي؟ لا ريبونس اي نون. علاش؟ خصني نشوف واش عندهم ميم ميم ديستونس، لا ميم لونغور. واش المسافه ا بي هي المسافه سي دي؟ دونك مادام انا درت بحال غنرسم البارالوغرام، يعني اوتوماتيكمون راه درت احترمت لا ديستونس. ولكن الا ما كانش لا ديستونس بحال ما غاديش يكونوا ايغو واخا عندهم لا ميم ديريكسيون. اذا هاد الشروط بثلاثه حتى واحد ما خصو يبقى لا، خصو كاملين يكونوا عندهم بثلاثه بحال. دونك لا ديستونس خصنا نقولوا ميم ديستونس. AB égale à CD signifie que عندهم même direction, même sens, même distance. ما يمكنش قلت لكم AB égale à CD راه مجرد تقلب مثلا AB تردها BA كيولي لو السونس متخالف، ما غيبقاوش متساويين. واهم شيء في هاد لا سيونس هادي اللي بغيتكم تعرفوه هو الا كانوا دو فيكتور ايغو اشنو ممكن يعطيونا كخاصيه. دونك بروبريتي غنرسمهم ونشوفوا شنو غيعطيونا. بروبريتي دونك غناخذ دو فيكتور ايغو نسميهم مثلا، غناخذ واحد الفيكتور ا بي وغندير قلنا يكونوا دو فيكتور ايغو. يعني الا بغيت ناخذ الفيكتور الاخر ناخذ مثلا بوين سي، خصني نحترم لا ديريكسيون، يعني يكونوا باراليل، يعني خص يكون توازي باش ندير مستقيم موازي للمستقيم ا بي. خصني نحترم اذا يكون لو سونس، يعني حتى يكون عندها لو سونس هذا، وتكون لا ديستونس ا بي هي لا ديستونس سي دي. الواحد هو اللي ديباني راسو. دونك هذه هي سي دي. دونك ا بي ايغال سي دي حيت عندهم لا ميم ديريكسيون، ils sont parallèles، عندهم لو سونس لا ميم لو ميم سونس، وعندهم لا ميم ديستونس حيت لا ديستونس ا بي هي لا ديستونس سي دي. في نظركم الا كملت هاد الكوادغيلاتير اشنو غيعطيني؟ دونك غيولي باراليلوغرام. اجمل حاجه من هادشي كامل اهم حاجه هو ان هذا الرباعي كيكون باراليلوغرام. يعني ملي كتقول لي انا دو فيكتور، دونك ا بي هنا واضحه حيت رسمنا ا بي ايغال سي دي، ما عنديش الحق نقول دي سي. ا بي ايغال سي دي signifie que AB DC est un parallélogramme متوازي الأضلاع. إذا من الإكزامبل واخا ما يكونش عندي الشكل، واخا ما يكونش عندي لا فيغور، إلا قلتي لي مثلا إلا هادشي اللي بغيناكم ماشي ديما راه خصني نرسم لا فيغور باش نشوف. إلا قلتي لي ا بي إيغالا مثلا اف او ولا او اف، راه بلا ما تكون عندي لا فيغور انا غنستنتج بلي ا بي دونك ا بي اف او.
دونك ردوا البال هنا ماشي او اف، حيت الا ما عنديش الشكل هنا ا بي ماشي ا بي سي دي، راه ا بي دي سي هو اللي باغيلوغرام. اذا ملي كنقول ا بي كنقلب هادو ا بي اف او يتان باغيلوغرام. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله باش نديرو فقره اخرى من الفقرات ديال الدرس.